عفوفة؟ شو صار مع أبوك؟ سأل عنا؟ لا، قال ما بده يعلق مع الحكومة. كنت عرفان إنه سليل هالقطاع وحجبة. طب اسأل انت عنا. شبك لي عفوفة، أنا ما فيني أسأل، مبينة شغلتهم كبيرة كتير، إذا سألت بيفكروني بعرف شي ولو. معناتها مو بس سليل القطاع جبان، انت كمان. لو عفوفة، المختار له صفة رسمية، أنا مالي صفة رسمية. لك لا صفة رسمية ولا شيء، المختار لإله. إذا مدير الناحية بينطروا على الباب، مدير الناحية ها بدك إياه يعلق مع الحكومة. ماشي. شو صار بأطرميز المكدوس اللي وعدتيني فيه؟ هاي بخاف أمي تحس. تحس؟ ماشي، يعني ما في مكدوس. يا عيني من دهنه سقيل له، من دهنه سقيل له. عم قلب عم قلب شو بقوله؟ من جوعنا شو؟ بتعرف لو شو ده؟ شو؟ كثير عجبتني هالشغلة. شو رأيك بكرة نروح هيك كمان معك بدل حاج كلها بيك؟ ولو انت بدك تضل كل عمرك غبي، ولك فكر فكر، ما معطنا قتلة، هلا بيكون نسف كل الضيعة تقارير، وبيكونوا اكيد لطيانين وعاملين كمين، بنسلم حالنا بحالنا شبك ولا؟ مزبوط. طيب بكرة وين بدنا هيك نغزي ونجيب اكل نوك اوت؟ ما تخاف، فميت قرنة، بس شو رأيك نغزي بيت البيسة مختارنا؟ وانت قلتها بيسة، بيسة يا بيسة يا بيسة. عبد السلام. فايق فايق. الجيجات عم يقاقوا. شو يعني عم بيقاقوا؟ طول عمرهم بيقاقوا. يمكن داخل شي نمس. نمس فايت اليوم؟ يمكن. يبريني عن ديني إذا كان نمس فايت اليوم، لا أمنص ومنص. وقفي لقلك. بعد يا أحسن ما دوس ببطني. يلا. لك العمايزة صحي؟ وفع عيونك فكرتك جقل ولا طلعت حرامي وجاي تسرق جيجات بيت عبد السلام بيسن المختار ذات نفسه. عم وفع عيونه لعيون. جيب الجيش بتاعها. شلحت البارود.